السلام عليكم. اذا غادي نمروا الان ليكزيرسيس 5 اللي عطاونا على شكل بروبليم. دونك عطاونا في لا بروميير بارتي la fonction g de x définie par x à la puissance 3 moins 1 moins 2 ln carré x plus 2 ln x هذه définie sur l'intervalle 0 plus infini. ثم عطاونا tableau de variation de la fonction g. Donc عطاونا g prime strictement ou bien g prime strictement positive وعطاونا donc la fonction g تكون strictement croissante بالنسبه لي ليميت عندنا moins l'infini ثم plus l'infini. دونك بطبيعه الحال هاد لا فونكسيون جي فراه هي فونكسيون علاش باش تعاوني في ليتود ديال لا فونكسيون اللي غتجي من بعد هي لا فونكسيون اف. دونك دائما اللي تهمني في هاد لا بروميير بارتي هو هاد السين ديال لا فونكسيون جي. دونك هنا قال لك اول حاجه كالكولي جي دو 1. دونك جي دو 1 غنعوضو هنا x في 1 دونك سي 1 à la puissance 3 moins 1 moins 2 ln au carré de 1 donc كما بان لنا x غنعوضو 1 plus 2 ln de x. حنا كنعرفو ان ln de 1 c'est 0 donc هادي 0 ln de 1 هنا 1 ايضا ln de 1 c'est 0 donc هنا بتبقى ليا 1 à la puissance 3 هي 1 moins 1 ثم moins 2 fois ln1 c'est 0 ثم plus 2 fois ln1 ايضا c'est 0 هنا بطبيعة الحال 0 au carré donc 1 moins 1 c'est 0 هذه 0 هذه 0 donc c'est 0 يعني g de 1 égale 0. ثم في لا كيسيون اللي تابعه لا كيسيون 2 بيان لا دوزيام كيسيون قال لك déduire le signe de la fonction g sur chacun des intervalles 0 1 et 1 plus infini. donc هنا كيفاش غادي نجبد لو سين ديال g. انتبه معايا هنا كاين عطاونا الطابلو دو فارياسيون راه سهلوا علينا كاع بزاف. علاش دابا لا فونكسيون جي غادي تمشي كرواسون طالعه غتمشي من القيم اللي هما سالبين يعني حيت هنا عندي موال انفيني غتجي من بعض القيم اللي هما غيكونوا سالبين مثلا طالعه حتى لين حتى الواحد ومن بعد هنايا انتهت في قيم اللي هما موجبين. دونك لا فونكسيون كرواسون شنو هي جي دو 1 جي دو 1 هي 0 يعني كاين واحد العدد هنايا غادي تلقى صورته هي الصفر بما انها غتمشي من اعداد سالبين لاعداد موجبين ولا فونكسيون كونتينيو دونك هنايا راه غادي تقطع محور الافاصيل يعني كاين واحد العدد اللي صورته صفر. شكون هو هذاك العدد؟ راه هو واحد. الشيء اللي لقينا دابا هو واحد. دونك هنايا قبل ما نوصلوا لواحد من 0 حتى لواحد كيفاش دايرين هاد لي فالور هنايا طالعين توصلوا للزيرو يعني هاد لي فالور كيفاش دايرين فراه هما تحت من الصفر حيت الزيرو هنايا غتكون هي القيمه القصوى هما تحت من الزيرو. هاد لي فالور كلهم اللي هنايا غيكونوا تحت من الزيرو يعني صغار من الزيرو يعني اي عدد خديتيه من لانترفال 0 1 اي عدد خديناه من لانترفال 0 1 صورته غادي تكون تحت من الزيرو. الا كان اكس في هذا الانترفال جي دو اكس غادي تكون صغار من 0 في هذا الانترفال هذا اللي من 0 حتى الان. ولا هربنا على اليمين ديال واحد من واحد بلس انفيني هاد لي فالور فين كاينين فوق من الزيرو لان الزيرو هنايا ادنى قيمه. وإلا كان اكس في الانترفال 1 بلس انفيني ماشي مشكل دخلت 1 الصوره تاعو 0 حتى الا دخلت 1 دير ايكال لقيت الصوره تاعو 0 دونك هنا جي دو اكس إلا كان إكس في هذا الانترفال هذا جي دو إكس أي إكس خديتيه من هنايا فراه صورته هي فوق من الصفر يعني كبار من 0. دونك هنايا مبدئيا سوبيريور إيكال خديت ندخل واحد دونك هنايا مبدئيا راه كيبان ليا لو سين جي دو إكس غادي تكون سالبة على المجال 0 1 وجي دو إكس غادي تكون موجبة على المجال 1 بلس انفيني حيت هنايا في هذا المجال 0 1 الدالة هي جاية طالعة ولكن هذه 0 هو قيمة قصوى يعني هادشي كله اللي هنايا راه صغار من 0 يعني غتجي طالعة ولكن في القيم اللي هما سالبين بحال هكا. إلا عطاونا المنحنى غيكون على هاد الشكل غادي تجي طالعة حتى لواحد يعني هادشي كله اللي هنايا اي عدد خديتيه من هاد الانترفال اللي هو 0 1 راه غتلقى الصوره ديالو تحت من محور الافاصيل يعني تحت هما الصور يعني تحت من 0 والاعداد اللي هنايا من 1 حتى بلس انفيني اي عدد خديتيه فراه غتلقى صورته موجبه. دونك ممكن يعطيوكم تمثيل ميدياني ممكن يعطيوكم ايضا طابلو دو فارياسيون. دونك هنا عطاونا طابلو دو فارياسيون دونك قلنا هنايا دابا كيبقى ها لو سين لقيتها ولكن كيبقى كيفاش نترجمها كيفاش نعبر عليها. دونك غنبداو بانترفال اول حاجه غنبدا بالانترفال 0 1 ثم ثاني حاجه نخدم على الانترفال 1 بلس انفيني. دونك نبدا بالانترفال الاول اللي هو 0 1 اش غادي نقول جي
et croissante كيفاش دايره هنا croissante et croissante fin sur 0,1 sur l'intervalle 0,1 مزيان 0 خارج ما عندناش donc sur l'intervalle 0,1 donc quel que soit x appartient à l'intervalle 0,1 هادشي اللي قلت دابا كنترجمو يعني اي x خديتو من هنايا من الانترفال 0,1 شكون اللي غادي يكون كبير دابا في هاد الحاله واش صفر ولا x طبعا بحال x جا في اليمين يعني خدام في الانترفال 0,1 يعني x راه محصور ما بين صفر ومحصور ما بين واحد يعني x غيكون صغار من واحد x غيكون inférieur ou égal à 1 quel que soit x appartient à l'intervalle 0,1 x بطبيعه الحال غيكون صغر من واحد ولا فونكسيون جي كيفاش دايره كرواسونت دونك الا دخلت بالجي هنايا واش غادي يبقى عندي نفس الترتيب ولا غادي يتغير هنايا عندي جي كرواسونت دونك الا دخلت غيبقى عندي نفس الترتيب كيتغير الترتيب امتى الا كان جي دي كرواسونت دونك هنا كرواسونت على هذا الانترفال دونك اي عدد خديته من الانترفال 0,1 غيكون عندي جي دو اكس انفيريور ا جي دو 1 علاش كار جي اي كرواسونت الا دخلت بها غيبقى عندي نفس الترتيب الا كانت دي كرواسونت راه يتقلب الترتيب ولكن هنا عندنا كرواسونت دونك يبقى عندي نفس الترتيب واش هي جي دو 1 جي دو 1 راه حسبناها هي 0 دونك quel que soit x appartient à 0,1 g de x هاد g de x تكون صغار من 0 دونك هذه هي لو سين دو g sur l'intervalle 0,1 يعني g négative sur l'intervalle 0,1 دابا غادي ندوزو نمرو نمرو l'intervalle الثاني غنخدمو على l'intervalle 1 plus l'infini g كيفاش داير عاوتاني على هاد l'intervalle 1 plus l'infini ها هي غادي طالعه دونك croissant g croissante هي راه croissante على l'intervalle croissante حتى على l'intervalle الاخر دونك croissante sur h sur l'intervalle 1 plus l'infini donc quel que soit x appartient à l'intervalle 1 plus l'infini دابا انا خدام في هذا الانترفال من 1 حتى زائد ما يعني اي عدد اكس خديتو من هذا الانترفال فراه اكس بطبيعه الحال غيكون كبر من 1 حيت واخدو من 1 حتى زائد ما يعني اكس غادي يكون كبر من 1 يعني الا دخلت بالجي دابا اكس هنا راه كبر من 1 الا دخلت بالجي يعني ستادير جي دو اكس مع جي دو 1 واش غنحافظ على نفس الترتيب ولا نغيرو كنرجع دائما اللي كيحكم ليا هو لا فونكسيون جي لا فونكسيون كرواسون دونك غادي نحافظ على نفس الترتيب سيتادير جي دو اكس غادي تبقى ها هي جي دو اكس هاد الصوره ديال هاد العدد اكس هذا اللي غادي تكون هنايا غادي تكون كبار من جي دو 1 من صوره واحد اللي هي شحال اللي هي زهر دونك ou bien donc هنايا quel que soit x appartient à 1 plus l'infini اشنو لقينا ان جي دو اكس supérieur ou égal à 0 دونك جي راه سالبه على المجال 0 1 وغادي تكون ايضا موجبه على المجال اللي هو 1 بلس انفيني دونك هكا كنجاوبوا على هذا السؤال دائما بنفس الطريقه اذا نمروا الجزء الثاني دونك الجزء الثاني عطاونا اف دو اكس سي اكس موان 1 demi plus 1 sur 2 x carré plus ln x sur x au carré, quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. Donc la première question, la question A, vérifier que la limite quand x tend vers l'infini plus l'infini de f de x et plus l'infini. Donc la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x, il y a h, il y a la limite quand x tend vers plus l'infini, on écrit f de x, il y a x moins 1 demi plus 1 sur 2 x carré plus ln de x sur x le tout au carré. دونك اول حاجه كنديروها في لي ليميت راه هي التعويض المباشر دونك خصني نعوض مباشره حتى نلقى فورم انديتيرميني عاد باش نفكر بشي طريقه واحده اخرى مزيان هذه شنو هي x تنفير بلس انفيني دونك x تنفير بلس انفيني يعني هذه هي بلس x هي بلس انفيني موان 1 دومي هذه نكتبها هنا هادشي كنديروها في الوسط بلس 1
شنو هي 1 sur 2 fois plus l'infini x tend vers plus l'infini يعني x carré تمشي plus l'infini إلا ضربناها بجوج تعطيني l'infini واحد مقسوم على l'infini راه هي زيرو مزيان حنا كنعرفوا ايضا ln x sur x هذه من بين لي ليميت فوندامونتال اللي عندنا في الدرس ln x sur x quand x tend vers plus l'infini راه هي زيرو دونك هذه هي زيرو ايضا زيرو او كاري يبقى زيرو دونك تبقى لي هنايا التوتال هي plus l'infini تبقى لي هي plus l'infini ولكن هو راه عطاك النتيجه راه قال لك فيريفي كو كار دونك كتقول لي علاش كار علاش لا ليميت quand x tend vers plus l'infini ديال x هي الاولى هي plus l'infini بوحده et la limite quand x tend vers plus l'infini ديال هاد 1 sur 2 x au carré واحد على l'infini هي 0 et la limite quand x tend vers plus l'infini ديال ln x sur x هذه من بين لي ليميت فوندامونتال اللي شفنا في الدرس ln x sur x هي شحال هي 0 دونك صافي هذه بلوس انفيني هذه 0 وهذه 0 بلوس انفيني الا حيدتي منها واحد على جوج راه غتبقى لك بلوس انفيني دونك هذه هي ولا هكا غادي نجيستيفيو لا ريبونس ديالنا. إذا بالنسبة للدوزيام كيستيون بيان لا كيستيون بي قال لك montrer que la droite de l'équation y égale à x moins 1 demi est une asymptote de c ولا كوب ديال لا فونكسيون f au voisinage de plus infini مزيان دونك هنايا أول حاجة راه كنا حسبنا لا ليميت quand x tend vers plus l'infini de f de x ديجا حسبناها هادي لقيناها هي بلوس عطاونا في لا بروميير كيستيون اللي هي بلوس لانفيني. دابا إلا بغينا نبينو أن هذا إتينا سامبطوط كاين اللي غادي يجي يحسب لا ليميت دو اف دو اكس سور اكس وغيلقاها هي 1 ومن بعد غيحسب لا ليميت كون اكس تون بلوس انفيني ديال اف دو اكس موان اكس سيتادير اف دو اكس موان اكس وغيلقاها هي موان 1 دومي. ولكن هنا ما نحتاجوش نديرو هاد لي دو زيتاب بجوج لحقاش عاطينا لا دغوات. هنا يكفي انني فقط نحسب مباشرة لا ليميت هذه كنديرها كون ما عطاوناش هاد ليكواسيون ديال لا دغوات. دونك هنايا مباشرة غادي نجي نحسب لا ليميت كون اكس طون فير بلوس لانفيني ديال اف دو اكس موان ليكواسيون ديال لا دغوات شنو هي y ايكال شحال ايكال اكس موان 1 دومي. مباشرة خاصني نبين ان هاد لا ليميت هي زيرو يعني ما كاينش واحد الفرق ما بين اف دو اكس مع لا دغوات او فوازيناج دو بلوس انفيني يعني تقريبا غادي يكونوا حدا بعضياتهم هو اسامبطوط يعني يبقى غادي تيقرب ليه منين غادي يكون عندي هاد الدغوات هذا مثلا على هذا الشكل اسامبطوط هو غادي يبقى غادي تنقرب ليه بلا ما نقيسو يعني تقريبا او فوازيناج دو بلوس انفيني غادي يكونوا تقريبا متساويين يعني الفرق ديالهم غيكون هو صفر غيكونوا تقريبا متساويين محدو غادي بلوس انفيني يبقاو غادي كيتقاربوا يعني الفرق ديالهم غيكون هو زيرو. دونك هادشي اللي خصني نمونطري هادشي خصني نبين ان هاد لا ليميت هي زيرو. دونك انا غادي نجي نحسب خاصني في الاخر نلقى زيرو دونك ايكال لا ليميت كون اكس طون فير بلوس انفيني شنو هي اف دو اكس ها هي سي اكس موان 1 sur 2 plus 1 sur 2x carré plus ln x sur x le tout au carré tout moins x ou moins il y a plus 1 demi x moins x مشات moins 1 demi plus 1 demi حتى هي مشات شنو يبقى ليا la limite quand x tend vers plus infini ديال 1 sur 2x carré plus ln x sur x le tout au carré مزيان. هنا نعوض هذه شحال واحد على لانفيني ديجا قلناها هاد لا ليميت هي زيرو دونك هذه هي زيرو وهذه ايضا ديجا قلناها ايضا هي زيرو دونك زيرو بلس زيرو اللي هي في الاخير صفر غادي تكتب ليه كا عاوتاني نفس الشيء. دونك هاد لا ليميت ديال الفرق ديالهم قلنا هي زيرو داكشي اللي قلنا في الاول خاصنا نمونطري دو اشنو غنستنتج لا دغوات دي d'équation y égale à x moins 1 demi est une asymptote
de CLF ou bien de la courbe C فينا بلاصة au voisinage في الفوازيناج يعني بجوار اش كنشوف هنا فين غادي x غادي بلوس انفيني دونك au voisinage خدامين هنايا جوار بلوس لانفيني دونك هنا باش نبينو هذا ايكون اسامبتوط الا عطاونا ليكواسيون ديالو فراه دائما كيخص نبين ان لا ليميت ديال اف دو اكس موان ليكواسيون ديال هذا دغوات دي خصني نبين ان هاد لا ليميت راه هي زيرو الا لقيتها زيرو راه هذا بطبيعه الحال غيكون ايكون اسامبتوط